ممنوع نظهر برات هيدي ال cercle، okay؟ يلا يلا، كيف ما اعطيك ال passe؟ ممنوع تضرب، ممنوع. ايه ممنوع. يلا قوية شوي حبيبي، قوية شوي. يلا يلا اسرع اسرع، ممنوع تظهر. شو بدي اعمل؟ شو بدي؟ ما رح العب. ليه ما حتلعب؟ بعمل احسن. يلا اسرع اسرع حنان، بالاجر ثاني. يلا بدي اعلمك football. بس تيجي على اجر الشمال بالشمال بتعطي passe. يا حبيبتي شو هي طب ما بتوجع الطابة والله ما بتوجع. طلعت. ليش اجرك هيك؟ هيك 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 هيك. IQ خسي انت، ما هيك. ما تحكي هيك. هيك وقفي هيك، حطي اجرك هيك. okay هيك بدك تعملي control على الطابة بمشط اجرك، مش تعطي passe تهديها يعني. اعطيني الطابة. okay اعطيني الطابة. okay بدي هيك. فهمت فهمت. يلا okay رجعيها شوي لورا على الكاحل. okay برافو. okay برافو حنان، برافو برافو حنان. والله بتتعلم بسرعة. thank you. يلا حنان. ايوه الحنو، ايوه الحنونه. مش بقوة please. يلا حنان. بس تجي على الشمال شو بتعملي حبيبي؟ بشمال. بس تجي على اليمين. يلا خلص خلينا نطلع، انا زهقت. لوين؟ please مش حلو اللعبة. يلا خلينا نطلع فوق please. احسن. ما حاطلع لفوق، انا مبورد هون برود. يلا bye. اذا بتطلع على الدرج بده يصير مشكلة. انا لحالك اطلع، بده يصير مشكلة حنان. اعمل شو بدي، انا حرة. شو؟ ما تطلع لبرا، سقعة يا حبيبي، سقعة سقعة. لا مش سقعة والله، مش سقعة. مش سقعة.